Bon، فائدة على السريع، فائدة نفيدكم بها برك على السريع. هذا خدم تواليت، يعني في WC، يعني بيت الخلاء. خدم في بيت الخلاء، ما كانش anglaise، خدمها النهار الاول، خدمها بناها وخدمها ferme هكذا. راح خدم له مجيريه ال maçon، يعني هل يعقل؟ هذا ما يعقلش. مجيريه وقتاش يديروها الناس؟ يديروها كي تعود كاينه WC anglaise، يعني بيت الخلاء anglaise تاع الكرسي، هما اللي يديروا مجيريه. ما كاش وين يروح الماء كي يسيح، يروح للمجيريه. انت كي درت مجيريه، الماء هاو يروح لل WC، لبيت الخلاء هذه، هاو يروح، ماهوش يروح للمجريه. ها ندبروا هذا الماء ما يروحش، ها ما يروحش، يعاود يولي لهنا. مجيريه علاه درتها؟ المجيريه هذه علاه درتها؟ السباله هذه علاه درتها؟ يعني يكون كاين WC تاع كرسي، توالات تاع كرسي، تما اللي دير مجيريه. ما كاش وين يروح الماء، يروح مجيريه. وجات جاية في طلعه، ماهيش في هبطه، في طلعه. هذيك مجيريه في طلعه، الماء ما يروحش. ها يعني شوية واحد يكون يخمم شوية، ماشي هكذا، ماشي هكذا. مجيريه على ديرها لافابو، بالك هاوي لافابو هنايا، lavabo normal هاي. صح، حنايا ما كاش، حنا ما نديرهاش مجيريه. صحيتو.